مرحبا بك مثلا اسماء زفلاون مرحبا يسون نزات مرحبا تسنات مرحبا يسون ارث ديانت بوسكي مثلا سا فاد نوال رون حرش بالك يتقف لسوال وسنجي سيتو غنفدو يارس غوسي تسوغا لدغ فلاكي التوريزم حرش يقوم من راح ديت مورتنا ايميا طاسي الجزائريين يعني شكاين في الحاله التوريزم كي مالغري اشو تقارن يعني الجزائر كومام تسمور تم قرات تا بلو غون بي دي الجزائر دي لافريكا كلي وثاني تسويره ساعه 1200 كيلومتر لي كوت نسويره ساعه صحراء نساعي دورار نساعيني لاقن باش نساني اللي بالك ديم زوري الدنيا الحاجه ديستيناسيون وكذا كي تحوسن هذا مرحله تحوسن استعفون شي طاح هذا حوسن تانا في لا ناتور يمكن تقارن بصح عندك لا لي حاله كي تمرتنا عطاس يدنا ضغط في القران كونوني ساعه فوش داخل كونوني ساعه بالك ريسبونسابيلتي دي مسرتاكي او كدودي ساعه ريسبونسابيلتي ناس يمدبرون تمور ساعه ريسبونسابيلتي ناس مام امكي تقارن وكاد نيك قرشن كحريشاكي يعني وكاد نيك قرشنا كاد التوريزم نوني دان بالك اخت من راه شغل سلك للق الحال اسيت مثلا فاد نهارات مسرتاكي ادنا وكرا بوكادي تعيشين ديال السيكتور كي قرشنا كاد كحريشاكي وما راحنا على التوريزم ادنا وكرا بوكادي تعيشين ديال الجزائر عند حكون ليكسبيرونس نسن امكتوالين احريشاكي دا غانا دنولي ادنو كراب بوكاد ايلان كادي فارا روحن استعفونا كيت مرام برام تونس مع تركي نوني دانا خمن بتيت كومباريزون قارن غير تونس سوق لا تركي بيسك تيكادا كيت موران دا تروحنا طاس غوصن الجزائريين لوك اللي حاله للجزائر قبل ما نعدي الين نبقاو التليفون سلفر حم قناه مثلا الساعه كاع غول استديو مثلا مخلوف من لا زوف لاك مخلوف الزول سلام مع الزول ويد تيدي غادي توالي انتظر تاكي المغاربيه تسنس المزاق مثلا مخلوف يمكن سنم زرام دانا غماس ارغونا هذا كيد المغاربيه وإلا دي الجزائر روح الجزائر صب الجزائر روح لتونس نبوتي باش نساعد كامغوني سادي ولا ديني امكي تعيشي يعني امكي ولا احرشكي للتوريزم تنزل كان مثلا مخلوف فاضل الجزائر انا وسناكي ثلاثه تونس تمسلو تم كثورة كاك نعم كثورة شيني التوريزم ديال الجزائر هضره تصور هذه فارانيين تصبون كذا سيدي موران برا سور التوريزم ميغري تسن ديال الجزائر كشيني مي تروحوا يعجبك الحال استعفاض قيم على تهدر الوقت يلاقن اجمت سليم قبل ما نبداو نهضر في الحاله ديال التوريزم تموت الجزائر يقى شي واحد نصارف استمورتنا شو قلنا داكس يعني نسمكتي كان استمورتنا غلا داكس قريب 2 مليون ودمي المتر كاري سوبرفيسي تمور تم قرات ديال لافريك دونك 2 مليون ودمي يعني 60 فوا لا سويس 60 بردان لا سويس تمورتنا مقارنه 4 بردان يتخدم فرنسا نسعى 1600 كيلومتر الليتورال دي ثمورت للجزائر شاك دينا غيك مثلا كاينين دابيتي تروحوا غا تمورت الجزائر تروحوا على لي زوتيل تروحوا على كاع لا فامي بريد كي خدم اكسبيريونس تاع مشطوحت دونك سنا الجهه القبائل البجايه تيزيتو روحوا بريد كي الجهه الغرب روحوا على الاورانج نف تنس روحوا طونوبي وحدي يمكن كذا حبيبي ماشي اون فامي يعني خدمه بتيت اكسبيريونس نبوي لي ساعات نتصاص دي برا دونك انا وضع شلف نساعد 2 3 جور ديالنا ومن بعد التنس ومن بعد اكسيتيرا الوهران نبوض من لي فرونتيير مع المروك يعني نبوض من البورسي سي لي فرونتيير هنا خدموا نسطاس دي برا عاش البحر نسطاس دونك سنا ليكسبيريونس لي زوتيل الحالة الجزائر دونك هاك ضحكوا الكوتي لي زوتيل الجزائر سي فري كو لي زوتيل قلال لاطاس مي غيا يثقمتنا زعما tu peux pas te permettre تعيش المعيشه اللي تولي جور دونك غير تاطاس tu préfères يعني نغير السومه يعني كل حال وكذا عندك في النظام بصح افوان نوضر السومه لي زانفراستركتور هاد راه ميثود لي زوتيل الين الى قنت ولا يعني بالك الالكتريسيتي الغاز خاطر بالك تمس تاع سيداد دونك بصح ثمورتنا ما كنقار الشبح يعني حاجه دي فكر ربي الشبح الجبال البحر يقابل دورار الصحراء مانيفيك دونك الانفراستركتور اللي تموت الجزائر كاتاستروف هي ولاش مثلا سليم ولاش كاتاستروف ني عايد تروحوا دار البحر يعني حاجه سامبل تواليت حاشاك وياش يعني مثلا سي دريمن يعني غيايث او ميم طون والله ما زمرت وزمير دارا يرنا ني غايك غير كل غرب ورو في غاره تواليت يعني نورمال اونجلاز ني عندها قيمه واش صح شدنا نكرايه قارن بالك تملط القبائل تسوح قار قبائل بالك قار بصح عندنا اشتو فال اغفني تاشن اللي تورا القبائل توفات عندنا
وفي اخر روح على الغرب داغني دونك القبائل كيف الغرب كيف لا سالتي وتقار غارها يعني البحر يمس كاين امر مية من البحر يمس زمر دار تامض يعني فريمون يقطع واحد على اللارج باش شي طاح جديد الدعوه نحكي غير الكوتي الماكله والله ما زمرات تشط الزيت قديمت يعني يركل ستيل واش الكونترول البري وي والله كاين كتما تختاري راح تفيريفي لي بري باسكو سي با الميم بري واقات يخدم هكا تفض يتفوحوا يمسيتو يسال بري غياي التفاصيل شنو دار ما خلفت قادك مزو استورد حاجه بوزيتيف كان ديوت الحاجه بوزيتيف قبل كان فرح سيست مورتنا خدمت ويدبر انت والله بوزيتيف وياش والله غير ما وسكي غير الحاجه بوزيتيف يمدانا نديفوا خدمنا كاكيا صغور سن كاتني طواي نهنيه سلي موين سن تلقي الحاجه شي طاح بوزيتيفيتي اللي الجزائر مي كوتي ليطا وياش يرك لي زيفور ما وسكي غير ما خلفت قمنا كنا عنيكسا قمتنا رشيد وبحري وكذا عندنا بس المغاربه لا الى اللي تيزيو اسي رشيد زوفلاك السلام عليكم زول فلونك بسادي مع زول فلونك كنت نعدي سدا كذي في حصتك بوساكي مرحبا بك رشيد تم زولت كانك مثلا سلازيك مثلا مخلوف هناك السقسا يعني كان ديود الحاجه بوزيتيف يعني ذا الليتورال التوريزم كي بالك يونادي الطفله ساكيني الى وسيرم يعني شتي مي تروح دار تيزي زو تروح ديجا تروح دار المروك تروح دار تونس مازون بودر على كومباريزون بصح دي انقم كان دي ثمنات القبائل شو تورا حاجه بوزيتيف يعني فانا تو نيجاتيف نزات كل حاجه بوزيتيف تورا دينا احقر برك مثلا ما سوى اولا كي نسير باري وار باش يولي باش تدي الكريم كيف حساسيه يعطيك انت كي تنقال في الكريكه الدنيا طورا صافي واحد 3 سمانات كي ميدو غالا سي تمور تروح غلط على كل حد تروح وتيكل كل سنه سكواسن 3 سكواسن اي غلط تروحوا غلط صح خاطر ولاش ثاني ما حقار برك انا قندي اللي قاعد يفون خويا البروغرام كي عمل الصباح بزاف لانفراستركتور ولاش الحاجه تم زوال سيرو ماركان كاين يعني لابسونس توتال دو ليتا اون با دي تاكي في جيري ام بي داير جيري سي با لو مو خاطر ولاش لا جيرونس ولا ادينا تمور تاك تواتو كل سكوات تروح لنا كل سكوات ميض ندا صوت صافي الله الانفراستركتور سي ديغرادي انكور بليس سيبير دونك سي دي بير او بير فلما لا تناد سميت الحاجه بوزيتيف يمكن سايوث لا ريبونس كانوا وسقسيا كاينك الحاجه بوزيتيف تكتب مورتنا وزمالات المنكار خاطر ماشي يونا اما ممدل مدي لا لا با شوا دي شوا دي باروينك سي سون دوني سام دي باروينك فيكس وكان دي باروينك ترى الجارنا مش غادي نستفيد ديما كل شيء نوتر تاع قارن وزمالات كارشيه كي وصحينا تولي يعني سوال دنا باش تمور وكحقار بال تروح في يون الفول فلاني انكر ويا بس اسي رشيد يعني اوكي نهضر يعني نهضر كان قيم اس كامل نتفكيا راه ماش كنهضر في اين يخصنا خصاص شكا وحريشه بصح لو كنهضر في لا ريسبونسابيلتي يعني انواع المسؤوليه بنوا دراسي لي زوتوريتي لوكال اللي ميرو خدم تاع شغل صنع ما امدانون لي توريستا كاين مازال دينار ساعه نفوز تمسلتك كاين ريسبونسابيلتي بارطاجي كي نتقرا دائما سليم بلا لا كومبليسيتي دو ليطا بيان سور بحال لا كومبليسيتي دو بوبل اوسي كما نولي الحاجات في القراب نولي بلي لا كومبليسيتي دو بوبل لا يغار لو بوبل سي دو برودوي دو ليطا جوستومون وفينا ربنا ماشي في مولانا ربنا راه كدوده في نعاشو حفورس دو فوار سميت يا عجبك تحكوتي كاكي طري سامبل زعما تغال الجزائر مش تدير باغ اكزومبل داكيا باش ولا كي عاد تاع شويه دي لونغ تير تسقسي داك كي البعض يرقاك وبريد يتم تناشو كنا ريفيرون كنا ريفيرون تنصح هذا تفضل بالجين دا شبحان تفضل لاري فلاني بالجزائر لا ريفيرونس تغال لي بوبال النسبه حاشا السماء هكذا نروح حتى لا بريمير لا بوبال كي لا دوزيام الوسخ في كل مكان لا غاشيود نحار ونارا ما ممكن نحار واند ماشي الحاجه زمرات خدمات ديال جورون الجمعه فهمتي دينا كباتنا مخلوف الصح لا غاشي معاون باش دينا الكارتين سن الحومان كلشي بالمجال ما ولاش الاهتمام سي لا ريسبونسابل الحكومه يقولنا العمار تموت في التقارب بصح سي رشيد كان الان خميتون كومباريزون كذا عيني لا نزيك الجزائر نزيكوك الجزائر تورا بالك عطاسي دينا الرفراف ساعه فوز تمثال تاكي بالك كاين نخدم الرفراف دان ماشي دار الرفراف وحقار بما دار الرفراف سي نوتر كونسيكونس دو لابسونس دو ليطا جوستومون ترى ليطا يجري انت مور في سليم كاينش فاتوره ما صراحه كاين الاولى دي تيزيو زوج مقرا دي تيزيو زعما لا جات فاسي مور في لاج هادو لي على كل حال
سبيرتيزي وزون ديك اسلحوا سي لا ريد باغ اكزومبل ديك الوطن العبراوي تورا اما داخل لا فيل اسلحوا ديك تزيد باس غير لي جون il pouvait briller il pouvait respirer il y avait de l'oxygène دورا كلشي يروي كلشي اما الغاشي لاباراسيون كي الغاشي هو الحمل هذا هو لنا السيماني لا قال هو لنا الكونكريت لا قال هو لنا البيطون كلشي ولا شي شونتي ولا عطفا ماش رشيد يعني كان كودي هذا غلا مثلا مخلوف سلا راس دانيك مثلا رشيد بالك ساعه مغليت تمشافتين يعني كنت في هذا في مغلينك بصح كاين في هذا ولا يمتي كومباريزون انت كي قرر فيرفي يسار يعني العلاقه لو كذا نشاشك بصح ثاني ميم العقليات لايفل بالك ماشي كيف زيك مثلا بالك افون افون التسعينات العقليه اللي تزينوك تورا ماشي كيف تورا تزينوش اللي عنا راه تورا الوسخ دي فارا واش اللي عنا راه بصح زيك العقليات مخالفه نغالا سي فري بالك الشيط يموت ول السن باسكو يعني في الحكومه كي تفهم انت مورتنا باش يدينا زعما ذا مذانا الشعبي لا فوتينس اللي تموت في الجزائر هاك دينا كاين ميك يفقد يتصرب يرا يعني لي بارون هني ربعنا راه دونك كيف الشعباكي ما يفقد الشعب يعوج دونك الحكومه ينس يعوج نوتر بارا شعباكيه اكتفكي غاني نوتر اكزومبل نكوني من للجزائر لا نتقرز بي حاشاك نكوندوي ما كنبغى ندوبلي سيايتو مي هاد نروح هارداكي عنده لا الدوله خدمن نسقاضي منها دونك البروبليم ديال الدوله نسعى الدوله وكشي انا راه دونك نتصوت الدار ذاكي ونتقرر ديال القاع ونسفو غير حاشاك زبي نيمبورت كال مومون الا الوقت عندها السفغ ذا ميكا شو نساكيتو ماشي هذا القوانين لو كان لات القوانين تطبيق انت بالك تزينا دوغنا وي الشعب اكس الحكومه يجي والحكومه لنا والشياره دي زبي والشياره دي لا كوندويت وجا ميكا نهار المدن دونك تاوج ذاك اتروي الدونيت تشور دي يوسخ بكذاك بالكم سن في لانا نكون شاشط الرحمن شاشط الايمان قلنا مي كذاك انسان الدوله قويه تخدم من خدمه ينسن دونك ماشي لا فوت ديال الشعب جامي كاين الصداع ديال الشعب جامي دوك لي زانفراستركتور سي مخلوف هذا راه بورتون لان وقلنا انا صرديين لان لي زانفستيسور لان دي زوم دافير فاري تنفيستينا هذه تمثلتك ظهرت باللي الانفستيسمون بور لانسون ديال تموش الجزائر ما كيكتيليا يعني با فاسيل لا بيروقراسي تشي با رشوه دي روح للجينيرو ديك شماكو ديك ما تبغى تصوم بروجي مقران دونك مدن وتروح لنا فريمون انفستين ثورا كذا شي طاح كي رنا وكذا كيركس المعارف التشي باس الفلان بفلان نتويا ويا لي بلاج يمكن كيزديكن انا وهني تساوين هذا البحر ما تروح هذا البومرداس للجهه العسكر ما تروح هذا الجهه للجهه العسكر دونك لا لي زوندر ولا لا دي زوندر بريفي ما دينا جماعه خير من الاوروب اش كيثن مي منا والينا كراس كان دونك حاجه نسن زديك في الاوروب نتوالي ميك ما بغوني حاجه نتوالي دي فوا لي فيديو كان الجيري الدعوه هاك تشعل باسكو دي الجهه الليطه مي تو سكي الشعب سي هكا يقرا انت تعيش وطاق على منطق الوسخ صح الدوغانا لي زانفراستركتور سي مخلوف الدوغالا ماركات نض يعني يواريون باش انا فيستي بصح وقد ديجا انفيستي انا شي وسقادنا لي زوتيل انا شي مي البوفوار يعني لي زوتوريتي تفرضنا راه فوق اكسان دي زوتيل باش تخمن تسويلات المينيموم باش ذواقي انت مادام يفد دعوه كي الحو اي غراض يزنوا سوف غي صوردين باسكو لا شونات ياسن هاك دينا جوي سوف غي صوردين باش تكشم لا ميم سوم دونك انا تعيش مكي قلا لي طاث غاف دونك يخدم مكي يبغى له ساخيتو مي الا صوردي ديك تشم باسكو لالجيريان الا با الشوا تروح هاردينا يتو مي ثريا الدوي قاع ما تخدم دار تروح زير لا سانتورينيك اتسقاض اينيك يعني تسقاض مكي يقلا دوغلا سير مثلا رشيد يعني نهضر في لي زانفراستركتور لي زوتيل مام دي لي بلاج يعني مام مثلا مخلوف في هذا في لي تواليت حاشاك يعني لقد نيني الخصاصه قلت لي ادراك شنو الخصاصه ديال لي زانفراستركتور حوزه كنت مراد نسيت تروح الشينيز تروح على الغار في الشرق تمناط القبايل نا بالك تمناط القبايل تخص وطاس كانوا فيزيتي غير تبناضين الجيري كامله سليم حدايني ولكن على حسب لا ريجون الجي لا ريجون تيزيو الزوج بابا وش كان كاين داير ساعه بحال ميتي دازيك الكوتي الواست وكلشي ناقدي ولا كيف فهمتي زوج خاطر لنا طاس القبائل ترى قارنا شويه قلع ستيغماتيزي شويه مارجيناليزي كوم ولايه كلشي كروا باج كروا سي انتر ولايات سي او نيفو ناسيونال الا بارك عقلك تقدر تسمي في البيزنس في لي زانفستيسور وكلشي كاين زبرات كونسيدير مالوكي تمشي بارك كي خاطر بغي غادا ندير على سموش هذا لا بيروقراسي
بزاف الا كي لقات تسنى الجينيرو باش تنمستي هاد الحوايج كي طريق تعمل وسمع راه سليمه كما قرب بالك انه غالا قرارات جبري في راه بزاف اللي بوي بوازا حتى المعرض الحق سيدي حتى تونس كيف هذا بيستغل ولا بيستغل الجزائر غير خاطر في لا كونترانتاكي ولاش لا سيكيوريتي تغضى خامك تغن بالك كتكتبوا دبر القانون ماشي تبغى تندز مره تخدم ستابيليتي تخدم انفستيسمون ديورابل هذا هضره سياسيك مثلا رشيد تهضر في المروك في تونس يعني جيراكي وبعد البعيد وتصبح على لونجلتير فرنسا نقيم كانوا كذا الجيران يعني بالك ساعان المام نيفو احقر بالي تغال الحلقه المسالي ما خاطر استمتي بوازان ذات ما تندازي دابا يشارك كنت مازكاي وكنت بالله روح على الماروك باش يوتيك تمشي سنات احقر بات تفرح حيدو خرنا يوفاتي تمورتي واقدين صح الانفراستركتور الغاشي طرب انا في سميت بارتي بوتيتر ويلفن ان ريسورس بريمونديال ماجور دو ليكونومي على كل حال وشحال الجزائر ولا ديال ريسورس تمبي بلي غران بي دو لافريكا كي دينا مثلا مخلوق ونا ديال ريسورس ولا تمور ولاش احقر كاين جبت كارونتي راه كي بيرسونيلمون كون الجزائر تكشف من التوريزم كاين السيكتور كي وتيلي الدوله زعما يحافظ على في ليزانفراستركتور لا يدخل من الناس اتيلي تمورت ولاش تمورتي ادي سنت نيويورك نسعى اللي طول الله يبارك نسعى الظل نسعى الصحراء نسعى الوازيد ماشي تموت زعمك خصوصا باش تنبستي في التوريزم بصح لا غالبا هناك اولا مزوارو انا طو اني طاكي طابسون انا طو اني طاكي وديه مال الامر لهذه السؤالات زاد شغل السؤالات جوستومون سي رشيد تقارض لي ابسونت بورتون يغل لما هناك بارتو تولد لي باراج تولد مام خمن دي باترول ترى لا بوليس هذه الحون داخل لي بلاج لي شورت يعني باش داوينا لا شتكي ولا سؤال ولا ديال لا بلاج تكذب الخصوص تاع مثلا تراسي الوساخ وسمع طلع تاع بارداني وكلش عباره ما قد خلا الا قد تصديق صباح ديك ناطر هذا ما تمديك بابا ما رحت كل غاشي لا بوليس لا بريزون سيكوريتير لا بصح كنا نعرف صافا ليسي بونسي كون في دون ان ايتا بوليسي سي فري سان في سان ايتا بوليسي جامي ولا كاين ذاك ديال اوروب اقل 10 اكثر من 25 سنه ديال اوروب راه مار ولا كاين بوليس يترفد السلاح داخل لابلاج افاشو باش جوستومون ميم لي بوليسيي كي هناك دينا بصح ابارامون ما كتبقى يكونوا يعني ولا شاف الدول توجور الوساخ توجور مثلا سوزو ستيا بالي سنتي تحضر الفضائيه كي بيرسونالمون ديال دي غازال غاشي كيداروا لي باراسول طواف اللي كورتين تبع البحر كلي تخرج ديريكتومون كيجيو زعما 130,000 لا 200,000 باش تصغر شنو تيكوارداني لا فامي ليك بور ترجع 3 زور لا بوليس ظلم بلي ماشي القانون الوغ بيسك البوليسيه كاع تسمى ودي كاروني خلاص قرار باغ اكزومبل يا محمد راك تخالف القانون الفالاريتي ديريكتومون باسكو سي لو فرونسا لا لوا بصح ثاني اكزومبل ثاني تقرا جوستومون بوليسي وكذا كيسيري كونترول ديال لا لوا كان فوسك فوس فاصون كاع راسك اكسيتيرا دونك شو لا سيكوريتي شو الحاله حوايج غير لا سيكوريتي نتينا حوايج تمورتي وتيلي على حسب لي ريسورسي ناس اللي تمورتي في الناس مره تنميرتي سي رشيد يعطيك الصحة مثلا رشيد بحال واقي ذا نغمس إقلان تيزيوزو تنميرت ثام قرات أم خلوف يعني ند حاجة فوق ذو يعني تصيد قنا يعني بالك ذو ذاكي يسعى ريسبونسابيلتي ضع ثاني ريسبونسابيلتي اللي يتم كيدنا بارابور لو كان ساي نوتوريتي يدي فرض القانون بالك يتصور على حالك هذا صح نعم زاد يعني تربه يعني نسمع نقادني بلي تربه راه يوث الحاجه مي صح لا شي طاح لا نيغليجونس ديال الحوايج هكا ولكن كتشيني تورا ما مفروض يمدن كيف كان تي اكزومبل دا غنيه كتشيني ذاك تيحوض شاك ديمتر تلا لا بوبال باغ اكزومبل تيحوض الجزائر يا با بوبال وتم دي تتفضل الخدام لا كومونه دا سنه ديك السنه عندي قيمه كدي فرات كتشيني تورا الصاد القهوه كيسم سنفوسي كنا لا كريم كي ديغوران اتي حوضاش حي 5 10 مينوت تفضل على بوبال دونك يلتوبليجي تتقرض ذيقاعه دونك زميرا ما كل الشعب ماشي مربي مي ما كي توفر له هذاك ما استفقد لي مويا يعني سقاض ثمورتي سي فردان لي بوبال بارتو يخدم بعد هذاك اللي سقاضي مانيس ما سقاض لا دايره يعني كتي كل واحد سلتي كيس الاخر من بعد كتشيني تجاتك النهامات دونك هذه يا وزراء شا يخدم يعني يا با يعني ايش لورغانيزاسيون دي تو لي كوتي يعني دوطري اكزومبل سي مخلوف يعني قبل ما تبدو لا كومبان اسمس نبدو ياكي يعني
يمد كان اكزومبل يعني دي فكايت الوالين فكايت ملال دوك اللي شاف الدائره مسفهم من ممكن غير الامان يعني لي بلاج انترديون هذه فرضه في اليتيم باش هذه يخلص الباركينغ باطل هناك واقي سي دي زوردر كاكي بصح كتصوت زعما مازال باطل على السوردي صح الحاجه هي تولي كل سكاس دونك تولي كل سكاس سيرتو كان الجيري دونك ماشي كان الحاجه هي ما تروح ذا البور وكذا نسقاو ذا الامور لايروبور ندروح هاد فاسيليتي فغاد وكذا لا سيكوريتي ديال البحر لا بوليس الحوايج هكا يكون سوانيار ما كاش منهم مثلا ولو سنه فاندير كلي نضيو وهران دي بجايه وياش لا بلاصه روح مقيم لي بلاش اللي غيا يعني تخلص الباراسول وتخلص الباركينغ سياتي بورتو لاني غنلما لاني بوليسي دينا شي وياش لي بوليسيين كاينين اللي غادينا ديجا لا بريمير يعني لا بريمير شوز يقيقن التوريزم باش هذه يقاد سي بيان تبدو لا سيكوريتي دونك خدينا كاين ذي ثمورثيو والله ما تحسوا لا سيكوريتي هذا الطوموبيل ميم ديال الباركينغ تاع الساغندات كارير وتسلسوا انا ميدو ديال الباركينغ تاع هذا غندا طوموبيل دونك التليفون ولا هضر غير هذا كياد باركون تروح خارج تونس تروح خارج المغرب تروح خارج ناتور هضر في وحده زوج نصباح التليفون جوستومون كاد وياش لا سيكوريتي خلينا كومباريزون في لي انفراستركتور قلنا شو عندها غير في تونس وكذا المغرب لا بروف 30 مليون الجايين نروح ناني اسكو سي قاعدين تونس لو كانوا ساعنا فريدا ضحنا على الماروك كثير ضحنا على الماروك عندها غير في وكذاك ترى ديجا باش نهضر شي طاحه في مراكن برا نهضر بون سي الجيران سي نورمال تونس الماروك المينيستر قد يبغون الجزائر حسن مرموني يبغون جديد يا كلكو سيمان دونك نسمع كثير كان باللي الجزائر تقيم اون بلان يعني شهر الصيف بلا المينيستر التوريزم باش انوالي الاهميه يتساكن الحكومه غير التوريزم ديال الجزائر دونك وياش دونك ما سجل البوست كاين فيد دونك ما في كان اساس في كان يبا هذا كاين با لا اوتور دونك استكنا فريمون لامبورطونس واقي حسن مرموني قد يبغون جديد ينايسن باللي المدخول وسكوساكي التوريزم ثمور في الجزائر سي 330 مليون دولار ثمور في الجزائر بار كونت المروك اسكو نسيتي ديف كان باقي المينيستر المروك ينايسن 6 مليار يعني 6 مليار دولار 330 مليون دولار 6 ملاير المروك سي انورم فهمت دونك تونس باغ اكزومبل مشطوح هي 2 مليار غنيني هنا دونك حاجه ديجا تمقرا دونك تسكنا لامبورطونس واش تاقي دو بون تونس والمروك بيان سور بالك تاشن سكونش تني سان الانفراستركتور تمورثنا اكتيف تيمورنثن حاجه لا ناتور حاجه لا سوبرفيسي تو سي نورمال من هنا سان الانفراستركتور فينا نادي القوانين فينا ذي لا بيروقراسي ولا شطاس سميحنا يعني تسهل الامور تسكن عطاش لامبورطونس للتوريزم سي نورمال دونك باسكو ستنسكونش سنين الانفراستركتور هي قادي مورنسن لا سيكوريتي ديال تونس الماروك باسكو بيان سور تروحون لي زيترونجات مورنا ما كيقدرنا كاينين حاجه كيال التواليت هذا هو تم طوتي كتاروميث اسفك التواليت القاعه ملي غاك وثاغ الغرب ولا غير تقلبها تواليت نورمال تسفغ الغرب الشلف تونس بدا غير من لي فرونتيير الوهره نيتو ويا شندا تكشمض ديجا في التواليت نورمال يعني حاجه الوسخ والعفن ويا شاه تشض تكشمض على لي بلاج الوسخ سجاج صافي هذاك لا بلاج يكشبحن يعني قرزن والله دي فوا نفاكر لا بلاج تيحو ذاك اكسي ان تروطوار من بعد نورمالمون تصافي دي زيسكالي والله زو سيروسون لي باليت النسوان سي تساوي سيا هكا تيصف لا دغيا ديالنا عندها دي لي فرونتيير الباركينغ صرفا هنايا في الفرونتيير مع المروك ديال البورسي هانسي كوني البورسي كي سي ان اندروا مانيفيك مي اتكش مضى البحر تصافي دي حيني والله العظيم غير تغادك يرنا وياش ميم با اشاه تشض ما توفيض الحاجه اللوكس يعني ما توفيض الحاجه قاعدن تستافض غيايث عطاس اللي تمرثنا tu peux trouver quelques endroits نتافض غيايث اون بلوس وهذا لا فوتو اللي كتسنا تغلينا الغاشيه يعني فريمون تمتع دارت الحاجه اللي ما توفي الصيحه الغاشي يعني فريمون يا سند هاسر صداريك السنه لا صوت دي زور ديال الباركينغ ديال السيركيلاسيون ترديد في لي باراج هكا تخدم لنا بور نوتر سيكوريتي الباراج تخدم انت بور بلوكي الاخر لا سيركيلاسيون باش زعما تروح دار تصور لوندرواني باسكو يا كان ريسبونسابل كي فا باسي بور بلوكي سي تو سي با بور نو سوكي تخلق لامبوتاياج
فوالا باسكو ما بغى لا سيكوريتي نخدم لهم ذاكيا ماشي لي باراج باسكو الباراج تقرض راني هنا وتروح يا راه ذاكيا روح سياديه دونك ما تبغي لا سيكوريتي تشقاد السيفيل من الاوروب وتسوي دار هذه يحوس طونوبيس يحوس الموطو دارش ذاكيا نورمالمون يقن دي ثمورت مخلف ماشي غير فضل على غوك نساق مثلا منصر شريف وكي ستان بروفيسيونيل دو توريزم من دبر قال لاجونس تيم غاد فواياج سي منصر شريف الزوف لك السلام عليكم. سلام مرحبا. مرحبا بك يا سي منصر بارك الله فيك منصر ومعنا من باتنا. سي منصر اولا حتى كوم بروفيسيونيل دو توريزم نتاعها ما هو رايك يعني كومون فو فوايي la situation du tourisme en Algérie? D'après les officiels, on a fait beaucoup d'efforts, on a fait beaucoup de progrès, que l'Algérie est sur le bon chemin pour avoir un vrai tourisme. Les autres disent comme quoi c'est le contraire, on est vraiment... c'est un gâchis. D'après le potentiel qu'on a, on est en train de faire un gros gâchis de ce potentiel. Qu'est-ce que vous en pensez? Je vais vous expliquer, je vais vous partager votre question. Ma réponse sera en deux. Je commence pour le tourisme national. Pourquoi on n'a pas réussi à garder les Algériens en Algérie, passer leurs vacances en Algérie? Primo, les établissements qu'on a sur la côte algérienne, le balnéaire, les hôtels balnéaires, donc ils sont en été, ils sont tous pris par les gens qui rentrent de l'étranger, c'est-à-dire nos immigrés. Les Algériens résidant à l'étranger, ils rentrent tous ensemble, donc en famille, et les hôtels ils sont pris par les immigrés, donc on peut pas suffire des étrangers qui peuvent venir. Donc là, on s'occupe que de nous-mêmes et des Algériens qui rentrent en été, pendant les 2 mois. هذه في مخصوص tourisme national. En plus, pourquoi les Algériens partent en Tunisie, en Égypte, en Turquie, les pays de la destination, même en Malaisie? Pourquoi ils partent? Ils restent pas en Algérie? Parce que là, le produit est plus cher. Les gens, ils font leurs études. Au lieu de passer, par exemple, une semaine à 10 jours en Algérie, ça lui coûte en Tunisie moins cher qu'ici. On est concurrencé par les pays voisins, surtout la Tunisie, parce que les gens ils peuvent partir avec leur propre véhicule. Il n'y a pas de billets, donc surtout les gens qui ont des grandes familles. Ils partent en Tunisie. Archi complet la Tunisie. Les hôtels, coup de pied dans l'eau avec piscine, au coup de là où les toboggans, ils sont en complet. Ça, je vous le dis, c'est la destination numéro 1. On va de la Turquie, on va de l'Égypte, le Maroc. Monsieur Menassar, on va arriver à la Tunisie et à la Turquie, mais restons, comme vous avez dit, le tourisme national. Vous avez dit que la plupart des immigrés, ils viennent, ils occupent les infrastructures qu'on a, les petits hôtels qu'on a. Le problème, d'après nos invités ici, que même nos infrastructures, même nos hôtels ne sont pas d'un standard où on peut montrer le vraie image de l'Algérie. C'est des infrastructures tellement, il y a tellement de défauts qu'on ne peut pas passer de bonnes vacances dans une situation pareille. Qu'est-ce que vous en pensez de nos infrastructures? C'est une question de formation du personnel. Donc le problème du personnel, il sort des écoles de tourisme, nationales ou privées, seulement il y a des problèmes de pratique, de terrain. Alors la mazette de service, le service RAS. Au niveau des nos hôtels. Mais non, on ne parle pas, Monsieur Menassar, on ne parle pas du personnel, mais on parle des infrastructures, du matériel. Monsieur Makhlouf il dit comme quoi les hôtels qui n'ont pas d'électricité, n'ont pas d'eau, il y a des chambres qui ne sont vraiment pas entretenues. L'électricité au l'eau, l'électricité au l'eau, l'électricité au l'eau, depuis mes 35 ans, je vois ces dernières années, il y a des problèmes de service. Les gens, ils gagnent les mêmes repas. Donc, les gens, il est devenu, ils payent. Ils veulent quand même, je paye pour faire il y a des choses qui dans ce sens. Et les gens sont surmenés aussi au niveau des hôtels, des restaurants, au niveau des hôtels. Donc, il y a le service qui est mal fait au niveau de nos hôtels et de nos restaurants. Mais, même j'ai vu ces derniers temps, comment je rentre d'Alger actuellement, j'ai vu les directions de tourisme de toute la côte, avec le nouveau ministre, il a déclenché des contrôles de l'hygiène, des contrôles de partout au niveau de tous les établissements du pays.
Ça m'a fait plaisir d'entendre. Ça commence un changement. Il y a des choses qui sont en train de se faire positivement. Je sais qu'il y a des défaillances. Moi, je souhaiterais toujours de dire, en tant que privé, de changer les choses. Moi, ce qui m'intéresse, c'est l'avenir de ce pays. Parce que j'y reste, je vis, je suis un professeur d'enfant, j'ai vu l'Algérie, comment on appelle ça, évoluer de petit à petit dans le secteur. On est tout le territoire du pays, je fais des airs, je fais tout. Mais là, il y a des choses qui sont en train de changer positivement. L'investissement est ouvert au privé. Je sais, il y a des difficultés un petit peu au niveau de l'investissement, par exemple, pour construire de nouveaux hôtels. Il y a au niveau de l'administration, de la base, au niveau des communes, au niveau des wilayats, il y a des problèmes. Il y a quoi ce bloc pour un papier, pour n'importe quelle utilité, il te bloque. Mais actuellement, le nouveau ministre, je sais qu'il a fait beaucoup, il est en train de faire des choses. Là, je rentre, parce que j'étais au ministère hier pour poser des questions, parce que je suis investisseur aussi dans l'hôtellerie, et j'ai vu des choses qu'il est en train de faire à partir de septembre, à la rentrée des congés. Il a fait des, comment on appelle ça, des groupements mixtes entre ministères du tourisme et de l'habitat, pour voir là où il y a des, au niveau des bus, des wilayats, là où il y a des problèmes, ils essayent d'arranger les gens pour commencer à attaquer l'investissement en priorité. Ça, c'est la première des choses. Et en plus, pour les visas pour les étrangers, d'après le monsieur le ministre, septembre aussi, il serait en train de faire une cellule entre le ministère du Tourisme et des AE pour faire des visas pour les étrangers en 48 heures. Un touriste étranger peut avoir son visa. Monsieur Menassara, en tant que professionnel du tourisme, ça vous a inquiété que l'Algérie est restée pendant des mois sans ministre du tourisme? Est-ce que c'est un signe, surtout pour les professionnels du tourisme, surtout pour les étrangers, que l'Algérie finalement ne donne pas l'importance, ما تعطيش الأهمية للسياحة؟ يعني تبقى البلاد بدون وزير سياحة، هذه ربما ما صارتش في البلدان الأخرى. شوف انا واش نقول لك، هي كان غلطات ماهمش ما كانش غلطات في الجزائر كاينين، مي سي دي شوز. انا درك ان مينيستر حطوه نحاول وجابوا هو مينيستر سي لور بروبليم، لي جون كي غوفرن سي لور بروبليم. كاين على بالهم واش يديروا، مي جو بو ريبوندر موا اكtuellement. Si انا جو كوني با لو نوفو مينيستر، مي جو سي كالكان دو سود، دونك عايش في الصحراء، سي ان دكتور في كومون ابل سا les experts au niveau du Sud. C'est un spécialiste. Il a fait un homme de culture et c'est un écrivain aussi. Il fait pas mal de livres, ça je peux vous dire juste. Mais seulement, إذا عنده الإرادة الوزير ولا أي واحد عنده الإرادة ينجح. وإذا عنده une bonne équipe في المينيستère, parce que le ministère مش مكتوب اسمه. لازم له une équipe avec lui au niveau du ministère. Les ça travaille d'équipe. Les professionnels يتعاونوا pour les professionnels جونفيا باش يتعاونوا باش البلاد تمشي تطلع. نزيد لك نقطة درك نرجع لك، خلصنا من التوريزم ناسيونال نرجع للتوريزم انترناسيونال. Pourquoi, c'est la question primordiale, pourquoi que le tourisme international ne marche pas et les touristes étrangers ne viennent pas en Algérie? Je serai honnête avec vous. Moi, depuis l'époque de Sarkozy, je dis bien l'époque de Sarkozy, il était président، خلطنا لا بوليتيك مع السياحة الجزائرية. قال البلاد هذه غنية الجزائر، والله ما يخدموا التوريزم، دارنا امبارغو عن الجزائر وكيف il a mis sur le site du Quai d'Orsay français l'Algérie au risque au 3e degré au rouge à ce jour. Et maintenant les assurances pour venir en Algérie, les assurances elles sont chères pour venir. En plus ils ont interdit aux agences de voyage, je le dis, c'est mes collègues de France, parce que ils leur ont interdit de venir en Algérie. Si n'importe quel agent de voyage commercialise le produit algérien ou la destination algérienne, ou il cherche un client, il paye les pots cassés. Je parle, ça, c'est dit, et c'est les professeurs français qui le disent. Et aux autres, ils viennent en affaires, ou là, ils viennent pour faire du business, ou là, ils viennent, ils connaissent l'Algérie. Ils viennent. Monsieur Menassara, qu'est-ce que vous en pensez? Monsieur Menassara, qu'est-ce que vous en pensez de ceux qui disent que même la population, ils ont une petite responsabilité, surtout ce qui regarde le nettoyage, la propreté des plages, des alentours des côtes de l'Algérie? C'est le problème numéro 1 de l'environnement, le non-respect de l'environnement. La radio, la télévision, toutes les chaînes privées, étatiques, parlaient de l'environnement. لازمها عام عامين 4 سنين. جاتني ان استراليا العام الاول
وجاو بعث كان جروب دو 22 بيرسون قدام ربنا نروحوا ils étaient émerveillés. Seul point de tous les étrangers qui viennent c'est l'environnement. واجهه ما عندها حتى عرق مع ربي. ما قال لا الدين تاعنا لا حتى حاجه. راه نقول لك c'est ça. Je parle de l'environnement en Algérie. Les sachets, les poubelles, les machins, comment on appelle ça, les plastiques, les bouteilles en plastique partout. يا ربي يروحوا يدخلوا الافراد يخلوها نظيفه لا كومين ديرها ولا لي اسوسياسيون ينظفوا ثاني بارتو من اوكل. انا نشوف سور فيسبوك سور بوجي سور اوقات سور لازيروار سور توت لي بلاص سور لويست يخلي لاباس ينظفوا على 5 تاع الصباح يخليو يخرجوا العشاء يتغداو ويجيبوا معاهم التكنيكيو سور لا بلاص يخليو خماجم. عيب يا ربي عيب ربي ما قالش هكا. كل واحد يستاشيو لي بوبال فارغين يستاشي تاعو يحطوا ليه. سي سا دونك سي une question de vulgarisation des Algériens sur toutes les chaînes algériennes où la question maintenant de vulgariser les gens et d'être sévère. D'être sévère même واحد يشم البوبال تاعو ولا يديروا له ميم au niveau des communes الى لا بوبال يخلي الصباح يجي يخرجها لا خرجها بالليل حتى في لا بوبال تاع خلال يوم ما يهزوها لا تحس تخرجها الصباح. Donc il y a cette question de réglementation, il y a beaucoup de choses à voir sur l'environnement, c'est une question très très importante pour moi et en même temps on essaie tous avec vous de comment remédier les choses en Algérie. Je vous remercie. Monsieur Mnassar, si on veut faire une petite comparaison entre la Tunisie et le Maroc, nos voisins les plus proches, on ne va pas parler de l'Angleterre, de la Suisse ou autre, on va parler de nos voisins. Qu'est-ce qu'ils ont de mieux que nous? Qu'est-ce qu'ils ont de... Est-ce que c'est le problème de la législation? Est-ce que c'est le problème de l'éducation de la population? C'est pourquoi eux, ils ont quand même, ils sont beaucoup développés par rapport au secteur du tourisme que l'Algérie. Pourtant, nous, on a beaucoup plus de potentiel. Sauf toi, Bourguiba Bakari, beaucoup de valeurs, beaucoup d'éducation. Il a éduqué son peuple. Bourguiba, Allah yarhamou, خدم الشعب تاعو بدا l'instruction et l'éducation de sa population et la civilisation de sa population. Mais من نهار هذا كيف يقولوا عندهم الاخر لو شونجمون عندهم راديكال هذا راهم ولاو كيما الجزائريين. صح قضيه واحده ميم لو سيرفيس دايت عندهم لي زوت انا نقول لك اون توت اونيتي مو جو سي جو بوكو دو موند يا دي جون كي ريكلام لو سيرفيس ني با في بور ان اوروبيان que pour les Algériens. Déjà, ils nous vendent les Tunisiens, ils nous vendent leurs produits plus chers que les Français. Le même produit, ils les Français. La clientèle française, ils يبيعوا الارخص علينا حنا. حنا ils sont en bon profit علينا. هذه الايام هذو يصوروا على الكومبلي pour ils ont augmenté entre 25 à 30% في les tarifs تاعهم. الايام هذو pour le mois d'août. حنا ils ont profité sur le dos des Algériens. Parce que حنا درك ما نقدرش je suis pas contre mais seulement il y a des choses qui se font. Je suis désolé de le dire, malgré que c'est un ami, frère et voisin, parce qu'ils sont venus profiter au Kavina, là, j'aime pas, honnêtement. Parce que Darouna, il a majorité les Européens, ils ont là. Il faut maintenir les tarifs. Il y a des gens qui ont même bloqué des chambres pour la saison. Non, ça se fait pas. Monsieur Mnassar, même un autre problème qui concerne le transport, l'aviation. Nous, en Algérie, on a l'Air Algérie qui prend tout par rapport à la Tunisie et le Maroc. D'ici, tu peux aller au Maroc pour un petit budget parce qu'il y a beaucoup de concurrence. Mais chez nous, il n'y a pas de cette concurrence qui fait que les prix sont trop chers. Qu'est-ce que vous en pensez en tant que professionnel vous-même? أنا معك أنا كي تقولي على الشركة دو لا كومباني راني معك سي لا بلو شير أو موند سي لا بلو شير أو موند سي نوتر كومباني أيريان دونك أنا اللي مش راني نقول فيه يفو اوفرير لو سيال أو بريفي باش تكون لا كونكورونس يفو اوفرير لو سيال أو بريفي هذا هو لا ريبونس تاعها. بارك الله فيك. شكرا سي مناصر شكرا يعطيك الصحة. كمثنا مناصر الشريف وقي ذم داني قلشنا كذا ذيك وحرش قي راح ثاني مير تم قرات نسد عن ذم مسؤولنا ريسبونسابل ذم دبار لاجونس كي قارنستيم قاد فواياج ثاني مير اسي مناصر سي راسديك مثلا مناصر بالك هذا اول دينا فوين دينا يعني بغا كان يقيم لنا يعني زعما راسنا قوالي سي لا شيط التناقض يعني
يناد باللي فوالا يق الشعب يق لا تيلي الشعب داني ولا يق لي شان تيلي هضراني تو ومن بعد يغال بورقيبه يخدم ثمورتيس لي طاي تو تاتي دونك نكون نهضر دكا ولكن نعاك باللي سي دور الحكومه يعني لعبن دورهم مقران كدني الجزائريين غادي ديال الجزائري الساماس يتدو بلي غوش ضربات غادي يروح عرض يدخل ديك شم ديال لالين غادي يسقى مانيس دونك سي ان بروبليم تاع الحكام يعني تطبيق القوانين تطبيق القوانين فوالا اسكو كونسان كدي قارب باللي واش لي زوتيل وكان يقيم هذه دي سفكا اسمها وات لي زوتيل سفكا غير مكوان سينا نروح على البورسي فهمتي يا بورسي لان لي زوتيل ندا ولاش وامان سيرت القراريه ياك لي زوتيل اللي تمر في الجزائر مي دي زوتيل يا مونامي ولاش امان صح روح ريستورون تكشمض ليش ندا سيرت فاسنيك وسانا امان يرنا تما البحر يدوسان دونك باش يديني نو ما كاش من هايتو الحوايج كينو دونك تروح هذا الكوتي الجهه القبائل عزاز كايتو ياش الكتريسيتي دونك انت فدي بين قالوا واش كيتنيتو ما يا با ديكتريسيتي دونك تقيمض بون تقيمض 3 4 جور مينيموم دي فوا سون الكتريسيتي وثاني هناك انا غلا فكان جديد على التوريزم هناك يوسف عاد يعني الى فين دي ديسكور الهان يعني مش كتسوا هذاك كل زغوست في ديال امين سام كامين زعما هذه خدم البروغرام اسمها لا يزراكم مكبلك على شهر تبدلن دونك سي نورمال بالك سي نورمال شاك مينيستير يروح حنا في الديسكور الهان يروح دغولي في كاد الناس انا نوض شحال من مليون ديال التوريزم بارون اللي تمر في الجزائر شيء كل يوم نادي يوضع الحكم الجديد ادي في الديسكور القاعده وكذا والكان والفيدي تمر الجزائر مي صح ولاش داير نسى ديجا يبدا الديسكور الناس باللي سا نسخشام 330 مليون دونك il veut dire pas ça on n'a pas d'argent باش انا يعني نخدم التوريزم الصح اللي تمورث للجزائر هذه قمه ذا والكان يدي يعني كنا نهضر لك في لاكود بلا ما نهضر في الصحراء لو كان الصحراء كاع سيت الذي تمر النظام بالك اثان كل الناس تفضل لي توريزم تروحون خاطر طاس توريزم اوروبيان كاع حنا نروح الصحراء بالك سا نوتر انفيرونمون بيان سور لا انا كاين طاسيرو من تروحون تختارين جواه للصحراء تو مي مالوريزمون با سوفيزون تروح لنا الجواه هني مي نورمالمون نزمر نسى اكثر من مي السوجي كي لي فاسون شكون نكشم دي ليبيين نكشم دي ليبيين هضرت فلاسه كلها يعني السوجي كي مقارن تصلح على غوص ان شاء الله مي وياش يعني الحكومه انه ساره لا فولونتي سي سا البروبليم كانت تبغوا الحكومه ما تبغى تخدمي حاجه كان يعني تقعد فوالا تبغى لونسيج تخدمي تبغى لا ديال تخدمي مدن كان تبغى تقع التوريزم كي تقعد يعني البروبليم كان هنا الغرس يعطيك صحه كما مثلا لا قدر تيقال بويل بس كشكراطاس مثلا مخلوفي ديف كانت مغنس في حاله في حاله شاقي ومراح مثلا مناصر الشريف يمكن نوجيستا بروفيسيونال دي توريزم يقدش كذا كحري شاقي نسيت سعاد عن لاجونس قناص تمقاد فواياج ديبت ناس شكراطاس نسيت عن ساعه مغنس مسلتاقي اشكرك بثنا رشيد وبحري وكذا نغمس داني قلان ذي تمناط القبائل داني ولا سواء نيسي في كاد التيموناج بارابور الماروك او تونس لا قدر تيقال بوه لك لكن جات مثلا اوكدي مثلا جمال بن شنوف ذي لوكيدون ذي توب 3 انا ادي هضره في مساله يعني وقاص ومن بعد كنت جا اوكذا مخلوف مثلا موفد يغالو كذون ذي هو تليلي ناضي صدى الشارع صارف ناس قبائليت ادكم تمغنون تمسات بوساقي يعني تمسات تاقيل التوريزم كتوال سورتو وكذا يحضرون وكذا يعيشون وكذا روحنا كان استعفون وفان كرانا يغفلان اد حكون في اللسن مثلا ادينا وديناكم لنا ربي والسلام عليكم.